Bonjour tout le monde, mon nom c'est Youssef El Jabri, je suis comptable et propriétaire de cabinet comptable Comptinfo Service. اليوم ان شاء الله غادي هاد الفيديو هو الفيديو الثالث اللي غادي نهضر فيه على البريستاسيون كنديان دو لا رولونس ايكونوميك. الناس اللي تابعوا معنا الفيديو الاول والثاني كما قلت لكم غندير تذكير. الفيديو الاول الناس اللي ما شافهمش كنصحهم يعاودوا يشوفوا الفيديو، لان الفيديو الاولاني كنت هضرت فيه على لي كونديسيون، والثاني كنت هضرت فيه على الكيفيات كيفاش دير لا دوموند وجاوبت فيه على دوطخ كيسيون. اليوم الفيديو الثاني كنت قلت لكم وقفنا في الكونديسيون ديال كيفاش نكالكيليو هذاك لابيس ديال الريفوني ديال 50%. شنو هي لا ميثود كيفاش نكالكيليو؟ دونك في هذا الفيديو انا حاولت باش نعطيكم لا ميثود وميم طون ندير دي زيكزامبل باش الناس يفهموا كيفاش يحسبوا هذاك لابيس دو ريفوني ديالهم باش تكون عندهم الحق باش يدومونديو لي بريستاسيون كنديان دو لا رولونس ايكونوميك. اوكي، قبل ما نعطيكم ليكزامبل غادي نهضر لكم شويه على لا بيريود. كيما كنقول لكم لا بيريود ديال هاد البريستاسيون غتكون مده عام، يعني غتبدا من لو 27 سبتمبر وغتسالي 2020 وغتسالي في لو 25 سبتمبر 2021. دونك البيريود ديالها غتكون عام، مي عندكم الحق تطلبوها غير 6 شهور. يعني 6 شهور اللي عندكم فيها الحق، يعني صافي دير 6 شهور هي 26 سيمين. 26 سيمين بيسك هي كتعطى شاك دو سيمين، يعني غادي تكون 13 بيريود 13 بيريود اللي عندكم الحق تطلبوها فيها. المبلغ ديالها كما قلت لكم غتكون 1000 دولار، غينقصوا منها 10 دولار 10% ديال لي زامبو، غتبقى 900 دولار. لا دوموند ديالها ديما تيكون بعد ما تسالي لي 2 سيمين. باغ اكزومبل هاد المره الاولى هادي غتبدا في لو 26، هي بدات في لو 27 سبتمبر، دونك لي 2 سيمين غتسالي في لو 10 اكتوبر، يعني لا دوموند غيكون لو 12 انسي دو سويت. ديما حتى كدوز لا بيريود عاد كنديرو لا دوموند ديالها، ماشي بحال البي سي اي اللي كنا كنديرو لا دوموند في الاول. مي دابا هادي خاص دير لا دوموند حتى كتسالي لي 2 سيمين، وكتكون هي شاك 2 سيمين. يعني مختلفه على البي سي اي اللي كانت كدير اون فوا باغ مو. اوكي، دونك نعاود نذكركم فقط بلي كونديسيون، ما غاديش نهضر فيهم كاملين، مي غادي نحاول نعطيكم غير تذكير. كما قلت لك خاص تكون عندك نتايا توقفتي على الخدمه اكوز دو كوفيد، تكون عندك يكون الدخل ديالك نقص اكثر من 50%، تكون بانك ساكن في كندا، تكون عندك اكثر من 15 عام، عندك ان نيميرو داسيرونس سوسيال، وميم طون تكون عندك دخل اكثر من 5000 دولار 5000 دولار بوندون 2019 في 2019 ولا في لي 12 ديرني موا. دونك ومن بعد تكون بانك كتقلب على خدمه وقادر تخدم في اي وقيته. دونك وهذه مهمه جدا. وحاجه اخرى ما تكونش بانك عندك الحق في الشوماج، لان الا كان عندك الحق في الشوماج ولا سيرونس امبلوا خصك تمشي تطلب لا سيرونس امبلوا شوماج. والاخرى مساله اخرى ما يكونش عندك دي ريفوني، ما تكونش طلبتي مثلا البريستاسيون كنديان de maladie de relance économique ou la prestation canadienne de la relance économique pour proche aidant، يعني ما يمكنش لك تجمع بيناتهم. اوكي، دونك هذا فيما يخص الشروط. دابا ندوزو لهذاك الشرط اللي كان يكون الدخل ديالك نقص ب 50%. دابا انا غنعطيكم اكزومبل شنو معناتها نقص ب 50% الدخل ديالك. كنشدو هما على حسب القانون بانك خصك ناخدو اما ناخدو الدخل ديالك ديال 2019 ولا ناخدو الدخل ديالك بوندون لي 12 ديرني موا، يعني 12 شهر الاخرى ولا 2019. النصيحه اللي كنصحكم خذوا الدخل اللي كبير في هاد الجوج. اوكي، وهما علاش يبازيو لو كالكول ديالكم. اوكي، اللي عندك الدخل مثلا بوندون لي 12 ديرني موا، تنهضر على الدخل، ما تدخلوش فيه لا بريستاسيون كنديان ديرجونس ولا شي حاجه اخرى. كنهضر على الدخل لو ريفوني، سوا ريفوني دومبلوا ولا ريفوني اوطون كو ترافايور اوطون. دونك كنهضر على الدخل، هما اللي غادي تحسبوا عليها، اللي غتبازيو عليه باش ديروا الكالكيل ديالكم. اوكي، دونك افترضنا بان هذا السيد هذا بوندون انا اكزومبل مثلا شي واحد خدم 2019 ولا لي 12 ديرني موا دار واحد الدخل ديالو ديال 31200. اوكي، دونك هذيك 31000 هي اللي غتكون عند اي واحد فيكم، خصو يعرف الدخل ديالو باش يبدا يكالكيلي. دونك هذا بالنسبه لكم نتوما هو اكس، اعتبروا اكس ولا اعتبروه هو الدخل ديالكم. غتشدوا هذاك لو مونطو هذاك غتقسموه، اول حاجه غتقسموه على 52 سيمين، يعني العام فيه 52 سيمين. هذاك لو مونطو اللي عطاكم الا شدينا 31200 قسمناها على 31200 قسمناها على 52 سيمين غتعطينا ابوبري
عطاتنا اكزاكتومون 600 دولار. اوكي، هذيك 600 دولار غنضربوها في 50%، غتعطينا 300 دولار. غادي نحافظوا على هذا المونطو هذا. نبغي اي واحد تيخدم اوطون كو طرافاي اوطونوم خدام وعنده دي ريفوني يعرف هذا المونطو هذا، لانه تري امبورطون بالنسبه ليه قبل ما يدير لا دوموند. ديما خصو يعرف هذا المونطو عنده شحال، يشد لو سالير ديالو، يشد لو ريفوني ديالو في 2019 ولا بوندون لي 12 ديرني موا، يقسمو على 52. اوكي، غادي يعطيه الريفوني مويان ابدومادير ديال شاك سيمين ويضربو في 50%، ويحط هذا المونطو. خصو يبقى عاقل عليه في دماغو ديما. هذا المونطو تري امبورطون بالنسبه للناس ما لقاتش خدمه ولا ما خدامينش ولا ما عندهم اوكين ريفوني بوندون هذيك لا بيريود اللي غيديروا فيها لا دوموند هذيك لي 2 سيمين. ما عندهمش يديروا الكالكيل اصلا، لا ما ديروا لا كالكيل لا والو. اوكي، نهضر على الناس اللي غيبقاو خدامين، لان لا لوا تيقول لك وسي ما توقفش خدمتك، لان الا وقفتي الخدمه ديالك هكا كاريمون باش تستافد منها ما عندكش الحق فيها، وما تنقصش من سرعه الخدمه. هي هادو حوايج تري امبورطون خصكم تردوا لهم. لهذا الناس كيما قلت لكم هاد لو شيفر هذا خصكم تعرفوه. هاد المونطو هذا كتشدوا لو ريفوني ديالكم انويال ديال 2019 ولا بوندون لي 12 ديرني موا، كتقسموه على 52 يعني باش يعطيكم لو ريفوني مويان ابدومادير، وكتضربوه في 50%. بحال في لوكا ديالنا شدينا 31200 قسمناها على 52 سيمين عطاتنا 600 دولار، ضربناها في 50% عطاتنا 300 دولار. عقلوا على هذا المونطون ديال 300 دولار، هو كل واحد ديالكم خصو يدير الكالكيل باش يعقل عليه. اوكي، افترضوا حنا بغينا نديرو لا دوموند ديالنا قبل ما نديرو الدوموند ديالنا ديال لا بيريود اللي هي غتبدا من لو 27 سبتمبر حتى لو 10 اكتوبر، خصنا نديرو هذا الكالكيل. ديما قبل ما تبدا البيريود خصك دير هذا الكالكيل. اول حاجه غتشوف الدخل ديالك شحال دخلتي في هذيك لا بيريود. هنا ملي كنهضر على طرافايور اوتونوم الدخل شنو معنيتها؟ لو ريفوني نيت، غتشد لو مونطون بروت شحال دخلتي وتنقص منه كاع لي ديبونس ديالك. اوكي، وغادي تقول اوكي باغ اكزومبل ملي شديت لو ريفوني ديالي نقص منه لي ديبونس، بقات لي مثلا هاد بوندون هاد لي دو سيمين خصك تشد ديما 2 سيمين ديال الدوموند هذيك اللي بغيتي دير. غتشد لي لو ريفوني ديالك اللي دخلتي ما بين لو 27 سبتمبر و لو 10 اكتوبر. افترضنا انك في هاد لا بيريود هادي دخلتي 500 دولار. 500 دولار اللي دخلتي بعدا شديتي لو ريفوني بريت نقصتي من لي ديبونس ديالك بقات عندك 500 دولار. اوكي، من بعد تنشدو هاد 500 دولار تنقسموها على جوج باش نعرفوا لو ريفوني مويان ابدومادير، لان هذيك الاولى قلنا 500 دولار بوندون 2 سيمين. خصنا نعرفوا شحال دخلتي بار سيمين. مثلا 500 دولار كنقسموها على جوج كتعطينا 250 دولار، معناتها 250 دولار بار سيمين اللي دخلتي انت في هذيك لا بيريود. اوكي، دابا تنقارنوا هاد 250 دولار مع المونطو اللي قلت لك الاولاني اللي غديروا مره واحده في الكالكيل ما تبقاوش تعاودوه كل مره اللي هو 300 دولار. دونك بيسك 250 دولار قل من 300 دولار، دون سكالا الغوفرنمون تقول لك راه عندك الحق دير لا دوموند. دونك تي بو فير لا دوموند لو 12 اكتوبر. اختارنا نعطيو نفس ليكزومبل. هاد السيد هذا هاد السيمانه مثلا هاد لا بيريود خدا فيها هاد المونطو، خدا البريستاسيون، جات البيريود الثانيه اللي بغا يدفع عليها، دار الكالكيل ديالو، حسب بانه بوندون هذيك لي 2 سيمين خدم مزيان، تحركات شويه الخدمه، خدم شويه اكثر، شد لو ريفوني بروت ديالو، نقص منه لي ديبونس ديالو، بقات له 700 دولار. 700 دولار شنو خصو يدير لها؟ خصو يقسمها على جوج باش نعرفوا 700 دولار باغ 2 سيمين. خصنا نعرفوا 700 دولار خصو يقسمها على جوج باش نعرفوا لا مويان ابدومادير ديال هذاك ديال لو ريفوني ديالو. 700 قسمناها على 2 عطاتنا 350 دولار. الا شدينا 350 دولار 350 دولار وعقلتوا على الشيفر الاولاني اللي قلت لكم كل واحد خصو يكالكيلي مره واحده اللي هو 300 دولار. دونك 350 دولار اللي خدم اكثر من 300 دولار ديالو، دونك سكالا ما عندوش الحق. صافي دير الريفوني ديالو ما نقصش ب 50%، دونك ما عندوش الحق يدير لا دوموند ديالو. دونك نتمنى يكون ليكزومبل ديالي واضح. كان معكم يوسف الجابري كونطابل. كنتمنى الى عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع اصحابكم. الا كانوا عندكم دي كيستيون خليهم لي في دي كومونتير، ونهاركم مبروك. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.